السلام عليكم البنات، ان شاء الله تكونوا كامل ملاح وتلقاكم هاد la vidéo كاملين بالصحة والهنا. سمحوا لي راني نطول في الغيبة، mais البنات تليفوني راهو داير فيا التير، صبروا برك عليا نشري التليفون ونولي ماشي غير à jour. المهم حبيباتي، انا جبت لكم واحد البرغل بطريقة بزاف سهلة وما فيهاش مقادير بزاف، وكما نقولوا حنا يخرج لكم على حبه كما راكم تشوفوا في la vidéo، وثاني ما يجيكمش معجن مع mariné ثاني بزاف بنين. هنا البنات اول حاجة نروح نجيب قدره عفوا، ومن بعد البنات نخليها تسخن شوية ونحط مغرف تاع الزبدة ما تكونش كبيرة بزاف مع شوية تاع الزيت البنات هكا باش ما تحرقلناش هذيك الزبدة. المهم هنا حبيبتي اللي تحب دير في القدرة تاع طاجين تاني يجي بزاف بنين. انا البنات عجزت باش نخرجها. المهم هنا نجيب حبه تاع طرشي كبيرة مع حبه طرشي كبيرة زوج البنات. انا درت هنايا درت الاحمر والاخضر، اللي ما عندهاش الاحمر تستغنى عليه عادي. هنا البنات بعد ما تقلى لي بالكانا و bien sûr نقليهم على نار هادية، زدت حبه بصل كبيرة مع سنينه تاع الثوم مقطعه مكعبات. البنات الخضرة تاعنا قطعوها مكعبات هكا البنات، ما ترابوها ما ترحوها. هنا عندي البرغل تاعي كنت غسلته وخليته ينشف très très bien، ومن بعد البنات كيلت بهذاك الكاس اللي شفتوه ولا تاع ام وليد كيما تحبوا ولا الكيله اللي تحبوها. هنا حبيباتي خليتهم يتقلاو très très bien هذاك البرغل مع الخضرة ديالنا. ومن بعد البنات درت les épices. les épices تاع اللي يجوا في البرغل اساسيين هما ملح، فلفل الكحل، العكري والنعناع يابس. انا ما كاش متوفر عندي نعناع يابس، وانا زدت لهم توابل تاع الدجاج مع وحده جامبو تاع الدجاج. هنا حبيباتي بعد ما تقلاوني très très bien البنات، وما نساوش bien sûr الملح، انا toujours ننسى الملح. هنا حبيباتي بعد ما تقلاو لي نزيد حبه طوماطيش مقطعه تاني مكعبات. بعد ما يتقلاو لي très très bien نروح نمرق البنات كيما راكم تشوفوا، نمرقو غير من الطرف هكا، والماء يكون سخون البنات. حبيت نقول لكم باش كاين بزاف بنات اللي تتلف لهم في المرقه في كيفاش يمرقوا البنات. كاس تاع برغل ولا روز ولا المعجنات، surtout البرغل والروز. شوفوا البنات كاس تاع برغل تقابلها زوج كيسان تاع الماء هكا البنات. اذا درتو كيله ديروا زوج كيسان ماء، اذا درتو quantité كبيرة وانتم حسبوا كيفاش. كل l'essentiel كل كيله تاع برغل يقابلها زوج كيلات تاع الماء. هنا حبيباتي بعد ما طابلي رحت جبت papier cuisine وحطيته، طفيت عليه وحطيته فوق الطنجره تاعي، ومن بعد حطيت الغطاء تاعها هكا البنات باش ما يجيكمش معجن لكم، تسمى هذيك البخار كامل يمتصها كامل هذاك papier cuisine. اكو فاهمين البنات؟ هذا ما كان. وهاو البرغل تاعنا ال mariné البنات، نخلي لكم الوصفة في الشاشة ولا في تعليق مثبت ولا في صندوق الوصف. هنا حبيبتي درت ال mariné تاعي وحطيت البرغل، وهذه sauce de fromage ولا تقدروا ديروا الثوميه البنات. غدوه ولا غير غدوه نحط لكم وصفه تاع الثوميه، وزدت لها مع زينت الطبسي كيما نحب انا. هذا ما كان، وكل وحده البنات زينو على طريقتها. هنا حبيبتي لحقنا نهاية الفيديو، ما بقى لي غير نقول لكم تلاقاو مع وصفه جديدة. سلام.